كنت صغيرة، كانت صغيرة، وهذا الشيء هذا راه كيدير واحد الفرق، واحد الدور كبير. نفرقعوا الرمانه ونعترفوا بالحقيقة كيف ما بغات تكون، حتى الا كانت بصح. عاود ولا خرجوا بالفيديو قول لهم بصح وشفتو بعيني، ولكن غنتصالح معاها ماشي مشكل، ونقدر نتصالح حتى معاه هو. غير كيفاش غادي ديري؟ ها حنا تصالحنا، لا حنا تعانقنا وتصالحنا وتباوسنا. كيفاش غادي نجلسوا نهضروا وجه لوجه؟ كيفاش غادي نجلسوا نهضروا وجه لوجه؟ تشوفي فيا هكا ونشوف فيك وعادي، ما نتفكرش انا نهار اللي حطيتي عليا الباطل. ديما كنقولها لكم، انسان ما معصومش من الخطا، كل واحد فيه اللي كفيه. وانا كنشوف ان كل واحد بخبيزه ديالو، حتى واحد ما ساهل. هادشي اللي غادي نقدر نقول، حتى واحد فينا ما ساهل، لا انا ولا نتوما اللي كتشوفوا فيا. هذا ما كان، يعني ما يجيش شي واحد فينا كاملين، لا انا ولا نتوما اللي كتشوفوا فيا، اللي عندهم des problèmes يبقى يقول انا مظلوم انا كذا. تقدر تكون مظلوم في بزاف ديال الحوايج، بصح الناس كتظلمنا، الناس كتعدى علينا، ولكن المهم خلاصه القول كل واحد وخبيزته. هادشي غير هو اللي كنبقى نقول لراسي وكنعطي اعذار لراسي، واللي فعلا كاينين، ماشي غير كنجيو نقولهم. كنت صغيرة، كانت صغيرة، وهذا الشيء هذا راه كيدير واحد الفرق، واحد الدور كبير. انسان كبير في عمره 30 عام، 40 عام ولا هذا ماشي هو انسان كان في عمره 15 عام، OK. يعني هذا الشيء هذا كيدير واحد الدور كبير. انا النهار دابا عندي 20 عام بالضبط، 20 عام و3 شهور، ماشي شي حاجة، 20 عام راني شفتو التغير اللي فيا، شفتو بزاف ديال الحويجات فيا. قاعد يعني كتبقاي تاسفي وتحسري على الناس اللي كبارين وكيديروا البهلان. المهم ما نطولش عليكم بزاف الهضرة. الناس في هاد الاواخر كتشوف بزاف المبادرات الصلح اللي كاينه بيني وبين ماما، هذه حاجة زوينة بزاف اللي غتوقع في الحياة، ياك. بزاف الناس دابا كتسنى مني يسرا خصك ديري، يسرا خصك تفعلي. غنقول لكم سمحوا لي، انا راه ما يمكنليش انا نوض نجلس كنبادر، انا نوض نجلس كندير، انا نوض، حيت كنشوف راسي انا اللي مظلومة في هادشي كامل. ماشي انا اللي خصني نطلب السماحة على اي حاجة، مع كامل الاحترام، ماشي انا اللي خصني نبادر ولا ندير شي مجهود، ماشي انا اللي خصني ندير بزاف ديال الحوايج. الا كان غيكون صلح راه المجهودات وداكشي كامل راه ماشي انا اللي خصني نديرهم. هادشي اللي كنشوف من وجهه نظري، انا ما رافضاش الصلح، ما كنقول غادي نسامح. علاش؟ لانه في الاول كتبقى امي، فهمتوا؟ راه ماشي جا عندي مثلا شي واحد ودار فيا داكشي كامل وغادي نسامح له، لا، هادوك ما كنسامح لهمش لا دنيا ولا اخره، ولا يبقى بينهم وبين الجنة انا ما غنسامح لهمش. السلام عليكم البنات، اينما كنتم وارتحلتم في المغرب او خارج المغرب. كي دايرين اخوتي؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا مزيانين. هنيئا ليسرى على الصلح مع الام ديالها، الله يرضي عليك وبرافو عليك. مزيان ملي غتصالحي مع امك باش هاد الصفحة تطوى وصافي، ما كاينلاش بنادم يبقى شوفي هذيك كتبقى امك مهما دارت فوق، déjà قلناها لك، هي خطأت، ولكن كانوا وراها ناس اللي زيدوا الهلاك، الله يسمح ليهم. بالنسبة للصلح مع امك هذه واحد الخطوة مزيانه وعندك فيها الاجر، وكيف كنقولوا هذيك امك وتبقى امك، ما عندك ما ديري خايبة زينة امك ما غاديش تبدليها، او انت اللي اختاريتيها، داكشي ديال الله سبحانه وتعالى. حتى هي راها دارت شي حوايج زوينين، ماشي ما دارتش، راه كانت مضحيه عليكم، خدامه عليكم، دامره عليكم، كلشي عليكم، خلص عليكم دراستكم، كاسياكم، صبطاكم، كنتو من احسن البنات انت واختك وخوتك الصغار. المهم يسرى برافو عليك، كنقول لك تبارك الله عليك، هنيئا لك. ولكن اليوم انا جيت نهضر مع الجدة ديالك، شنيتيكا وقيلا سميتها، الناس تيقولوا لها شنيتيكا، انا ما عرفتش شنو سميتها. المهم بالنسبة شنيتيكا، انت جيتيني بحال بديتي كتنقزي كطردقي بحال شي قليه، لا داعي تبقاي تدخلي ما بين الام وبنتها. انت هادشي بعيد عليك، اللي كل بعد ماشي سوقك. انتيا كنتي خاصك تكوني من الاوائل اللي كانت جمعت هادشي كله وطميتيه، وانت اللي كنتي دايرة خاصك انت تكوني دايرة البادرة ديال الصلح، ما تستنيش الناس هما اللي غيجيو يصالحوا، او خاصك انت مولات العقل، خاصك انت اللي تصالحي وتجمعي هادشي. غتقولي لي لا وراه قالت على ولدي وسبات فيه، صافي هاد الهضرة كانت من الماضي، ولدك برء القضاء، تحياتي للقضاء على الكلمة ديالو فوق راسنا. ولكن انتيا خاصكي تكوني انتي اللي مشيتي ديري البادرة ديال الصلح وتصالحي وتجمعي هاد الشمل وهاد اللمة وهاد الشيء، OK. المهم دابا لا داعي اللي تبقاي تخرجي في فيديوهاتك وتبقاي تجبدي في الماضي وتبقاي تطردقي بحال القليه، انت واحد المراة كبيرة ما بقى لك قد ما فات، سيري تكمشي في حالاتك وسيري تريحي، ديري لك شي عمره وديري لك شي حجه، راكي تبارك الله حاصده الفلوس، ولكن ما عرفتش واش حرام ولا حلال، الله اعلم، انا ماشي شيخ باش غنقول لك هذوك حرام ولا حلال، ما عرفتش واش هل يجوز انك تمشي ديري بهم الحج والعمرة ولا لا، حيت نتوما كتخدموا باي حاجة. المهم ما عليناش. بالنسبة ليسرى كانت خدات واحد القرار زوين من بعدات عليكم وعطاتكم الثقار، بالعكس الحالة والوضعيه ديالها النفسية وكل شيء غادا كتحسن الى الامام، OK. نتوما راكم دابا الصلح ماشي في الصالح ديالكم ديال امها، لان غتمشي عليكم المشاهدة. يسرى باينة هي طلع لكم المشاهدة كاملين في ممشات، لا عند بوكريشه ولا عند البقه ولا عندك ولا فين ما كانت كتكون عندكم مشاهدات الفيديوهات ديالكم طالعين، لان يسرى عندها جمهور كبير طويل عريض. اوكي، المهم هذه من جهة، ومن جهة اخرى كنعاود نقول لك مرة ثانية، سيري جمعي هذا الموضوع، ماشي سوقك فيه وما دخلك الله، ما حركش طاقتك فيه، وما قلناش لك عطينا الراي ديالك في الصلح او لا. اتصلت بك يسرى وقالت لك اميمة ولا جده ولا شتا تقول لك عطيني رايك واش نتصالح مع ماما ولا ما نتصالحش. هي واحد الخطوة دارتها راسها، حتى شي حد. يسرى راها في شكل ملي كان كاين الناس كي insister و عليها وكيبزوا عليها ما كانت رافضه، حتى قالت طنطو مخها، وهي كتبقى حره كتقول لكم خاصني الوقت، خاصني الوقت. راه بصح خاصها الوقت، حيت داز عليها راه ماشي ساهل. اوكي، هذه من جهة، ومن جهة اخرى انت غير بعدي وعطيهم غير التقار، ماشي شغلك، شوفي غير من بعيد وقولي الله يكمل. لا داعي تبقاي تجبدي في الماضي وتجبدي حنا تعانقنا، حنا تسالمنا، حنا تباوسنا. ايوا الوجه اللي غيشوف في الوجه هذيك راه امها غتشوف فيها وعادي، مهما دارت لها كتبقى الام ديالها، واخا ما عرفتش دير امها غتشوف فيها عادي كبنت مع امها كتشوف في امها. مالها كيفاش الوجه مع الوجه، ما كتخربقي. ايوا سيري لا تكمشي وسيري على الشيطان وسيري اتقي الله، سيري دافع ولدك ودافع عرسك ودافع. انت عندك واحد اللامه عندك في الدار، لا تبقي مع راسك تمشي بحوايج الناس. صافي سيري دافع صحتك ودافع راسك ودافع عرسك وديها في شغلك، وهادشي اللي غنقولوا لك لاله. صافي ما كاين لاش تبقاي تدخلي بعيد عليك هادشي، لا داعي تدخلي حمارتك للسباق وهي ما قاده على جري، حماره كبيرة، فهمتي؟ صافي تكمشي بحالاتك. المهم البنات كلشي بغيتكم تعطوني الراي ديالكم في التعاليق على هاد السيدة هادي اللي كتدخل تجبد البنت باغا تصالح مع امها وهي كتجبد في الماضي وكتحيي وتحط في الفيديوهات صافي داكشي كان من الماضي، صافي سالينا نقطة ورجع للسطر، لا داعي. اصلا يسرى عارفه اش تدير، ما غاديش تاثري عليها بالكلام ديالك، ملي كتبغي دير شي حاجة راه كديرها. يسرى نتوما كتعرفوا احسن منا حنايا اللي متابعين ديالها، فهمتي؟ ايوا هادشي اللي غنقول لك لاله. لحد هنا وغيسالي الفيديو البنات، عافاكم الا ما ديروا لي التعاليق وداو لهم partage j'aime، وهادشي اللي كاين. وانا يهمني الراي ديالكم في هذا الفيديو هذا، هاد الجدة كيفاش تدخلات وكيفاش كتبقى تحية في الماضي. صافي لا داعي لتحيه الماضي، stop. سلام عليكم.